حكيم، أنت تطيع السلطان لذا ستطيعني الآن. تعرف القانون يا حكيم. السلطان حكيم، اجمع جيشا لغزو الشرابات. كلا، لا يمكن. تقولون سمعنا ما يكفي منك أيتها الأميرة. حان الوقت، التزموا الصمت يا حراس، أبعدوها. سيطري على هذا القط إذ كنت تريدين مصلحتك. رازا، لا بأس، لا بأس. لا تلمسوها، لا تلمسوا ابنتي. أبي. يا سمين، يا سمين. وتدركين المهم، مظهرك لا رأي. أظنني سمعنا ما يكفي منك يا أميرة، التزمي الصمت. حكيم، حكيم. خذوها بعيدا، أخبرهم يا حكيم. حكيم، حكيم، كنت فقط طفلا حين أتى والدك للعمل في الزراعة، لكنك ارتفعت بالمراتب لتصبح الجندية الأكثر ثقة. بصفتك رجلا لم أرى منك سوى العدل، لم أرى منك سوى الإخلاص. لكن الآن عليك الاختيار يا حكيم، فالشرف لا يعني تنفيذ الواجب دوما. أعظم تحد لنا ليس المجاهرة بمعارضة الأعداء، بل تحدي أكثر من نسعى إلى استحسانهم. جعفر ليس جديرا بأعجابك ولا تضحيتك. أنا لا أتمنى إلا المجد لمملكة أغربة. لا تنسي. كلا، بل تسعى إلى ذلك لنفسك، وستفعل ذلك من خلال استغلال الشعب. حكيم، هؤلاء الرجال سيتبعون أوامرك، ولكن الأمر عائد إليك. هل ستقف صامتا بينما يدمر جعفر هذه المملكة، أم ستفعل ما هو صائب وتقف وتقف إلى جوار شعب أغلدة؟ حكيم، حكيم. أيتها الأميرة، سامحيني، سامحيني، فليس بيدي. أيها السلطان، حكيم، يا حراس، اعتقلوا الوزير. مهلا، كيف يسعني أن أشكرك؟ كلنا نخطئ. آمل أن تجدي ما تبحثين عنه. ما هذه الفوضى يا أبو؟ دعني أعتني بذلك. جميل. أولا، رائع. الأوجه عبسة، اتفقنا؟ لدي فكرة، هذه أمنيتك الأخيرة. كانت الملكية فكرة صعبة، حسنا، ينبغي أن نترجل قليلا بناء عليها. على الدين، صاحب قلب نبيل في أرض يملأها لصوص جامحون. يا سمين،